صلوا على حبيبكم صلى الله عليه وسلم وأكثروا من الصلاة عليه، ستشفع لكم صلاتكم يوم القيامة عند ربكم، وستكون لكم سببا في نجاتكم في الدنيا وفي الآخرة، ستتفرج بها الهموم وتغفر بها الذنوب وتقضى بها الديون. وصلى الله على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلوا على حبيبكم صلى الله عليه وسلم وأكثروا من الصلاة عليه، ستشفع لكم صلاتكم يوم القيامة عند ربكم، وستكون لكم سببا في نجاتكم في الدنيا وفي الآخرة، ستتفرج بها الهموم وتغفر بها الذنوب وتقضى بها الديون. وصلى الله على محمد. السلام عليكم ورحمة الله.